Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عماد زنيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. إلا كنتو أول مرة تشوفوا القناة ديالي تكون لكم مرحبا بيك. حتى القناة ديالي عماد زنيتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش ابوني وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي توصلوني منكم. بزاف ديال الناس عندهم مشاكل في لا كومونيكاسيون، بزاف ديال الناس ما تيلقاوش كيفاش يديروا يعبروا، ما تيلقاوش كيفاش يديروا يجاوبوا فاش يطرحوا لهم اسئله او نيفو ديال لا كومونيكاسيون. هادشي تيخلق لهم مشاكل سواء في الدراسه سواء في العمل سواء فاش يكونوا مسافرين خارج المغرب. الوغ هادشي علاش بديت تنركز مؤخرا على لي فيديو ولا الشروحات ديال التواصل باللغه الفرنسيه. تكونسونطرا معايا، ركز معايا وتبع لي فيديو اي جو سوي سيغ سيرتان انك غادي ديفلوبا، غادي تحس براسك وليتي تتكومونيكي تو سامبلومون، حتى نوريك بواحد لا ميثودولوجي ولا واحد الطريقه تنخدم بها اللي هي فعاله وسامبل، خلالا انطلاقا زعما من الخبره اللي اكتسبت وانطلاقا من الدروس اللي تنقدم للناس في الخاص. يعني وليت تنعرف الناس شنو هو البوزوان ديالهم، شنو هو الاحتياجات ديالهم، وليت تنحاول نلقى دي ميثودولوجي اللي هما زوينين وتيعطيو النتيجه في اسرع وقت. انا ما تطلبش منكم مقابل، كنطلب منكم حاجه وحده، كومونطيو لا فيديو، ديروا لايك وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش تعمل فائده. حيت فاش نشوف لا فيديو تيتبارطاجيو تنشوف بان كاينين المشاهدات في لي فيديو، تنتحفز وتندير دوطخ فيديو. سينو غادي نخلي هادشي غير ليا وغادي نبقى نخدمو مع الناس بالمقابل. انا تنقول كلشي يستافد، الوغ انت تستافد، خليه بحدين اخرين يستافدوا. هذا هو الهدف ديالي فاش نقول لك هاد الهضره هادي. يعني تكونسونطرا معايا، جبد الدفتر والستيلو وركز معايا وغادي يبان لك بان هاد الشيء مفيد بزاف ان شاء الله باذن الله. لا كومونيكاسيون هي عباره عن سؤال جواب، هذه خصك ديرها تدخلها في دماغك. لا كومونيكاسيون التواصل هو عباره عن سؤال جواب. باش نبغي انا نتواصل يا اما تنطرح سؤال يا اما تنجاوب، يا اما تنطرح سؤال يا اما تنجاوب. تابعوا معايا هنايا. اختاريتكم اليوم في الدرس ديال اليوم باش ما نطولوش عليكم، باش يجيكم ساهل وباش تركزوا. وإلا عجبكم غادي تكومونطيو ولا تقولوا لنا راه عجبني ونزيدكم حدين اخرين، ديما غادي نبقى نزيدكم ان شاء الله باذن الله. اختاريتكم غير 3 كيستيون، ولكن هاد لي 3 كيستيون نقدروا نردوهم حتى ل 30 سؤال. هما 3 ديال الاسئله نقدر انا نردهم وانت تردهم وهو يردهم حتى ل 30 سؤال بكل بساطه. هادشي اللي غادي نوريكم اليوم، غادي نوريكم كي دير تجاوب عليهم بكل بساطه. يعني هنا غادي تلقى بان راه اللغه الفرنسيه ولا اللغه الانجليزيه ولا الالمانيه ولا اي لغه خصها القوالب، خصك القوالب ديالها. يعني غادي تتعلم دابا تكومونيكي بلا قواعد بلا والو. غير تبع معايا شنو تنوريك وان شاء الله ما يكون غير الخير. ركزوا معايا، غادي نبداو بلا بروميير فراز. كيسكو فو فولي، كيسكو فو فولي. اول جمله عندي فيها كيسكو فو فولي، كيسكو فو فولي. كيسكو فو فولي سيتادير ماذا تريد، ماذا تريد. كيسكو فو فولي شو تتقولوا كيسكو فو فولي ماذا تريد، ولا تتقولوا كيسكو tu veux ماذا تريد. فو ولا تو بحال فو تنقولوها للجمع و تو تنقولوها للمفرد، ولكن بصيغه عامه تنقولوا فو. كيسكو فو فولي ماذا تريد. نتابع معايا، لا تكسر وركز معايا مزيان هنايا. هاد لافراز هادي كيف قلت لكم نقدروا هاد لافراز ديما تتقول ماذا شي حاجه، ماذا شي حاجه. هاد لافراز مكونه من جوج ديال لي بارتي، البارتي الاولى اللي بالازرق والبارتي الثانيه اللي بالاسود. حنا غادي نبداو نبدلوا غير كلمه واحده اللي هي بالاسود. حل معايا دماغك، الكلمه اللي انا دايرها باللون الاسود هي اللي غادي نبداو نبدلوها. يعني ها انت نقدر نقول لك في بلاصه نقول لك كيسكو فو لي ماذا تفعل، نقول لك شنو تدير. كيسكو فو فات، كيسكو فو فات ماذا تفعل. كيسكو فو لماذا تريد، نقول لك كيسكو فو فات ماذا تفعل. نقدر نقول لك اون اوتر فراز كيسكو فو زيمي، كيسكو فو زيمي ماذا تحب. كيسكو فو زيمي ماذا تحب. نقدر نقول لك كيسكو فو بريفيري، كيسكو فو بريفيري ماذا تفضل. كيسكو فو بريفيري، كيسكو فو بريفيري ماذا تفضل. وكاينين بزاف ديال لي كيسيون، فهمتوا؟ كاينين بزاف ديال لي كيسيون اللي نقدر نقولهم. مثلا نقدر نقول لك كيسكو تو بوا ماذا تشرب. كيسكو تو بوا ماذا تشرب. كيسكو تو مونج، كيسكو مثلا كيسكو نو كيسكو فو. فوالا هنا نقدروا نبدلوا هاد فو نردوها تو، فهمتوا؟ وهنا نقدروا نقولوا كيسكو فو مونجي، كيسكو فو مونجي. الوغ كاينين بزاف ديال لي فراز اللي نقدروا نقولوهم بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل. نقدروا عاوتاني نقولوا كيسكو فو روغاردي، كيسكو فو روغاردي. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ ماشي شي حاجه صعيبه. واش هادشي صعيب؟ شنو زدتي انت شنو حفظتي؟ حطي هاد الكلمات، ها هو حطي هاد الكلمات اللي بالكحل هما اللي تتزيد. هادو غير افعال هنايا. كيسكو فو، كيسكو فو تيكون معاها فعل. هذاك فو حيت برونون سيجي،
فهمتوا برونون بيرسونيل سوجي الوغ تزيدوا معاه غير لو فيرب يعني وتنصرفوه هنا تنديروا لو او زد اغلبيه ديال لي فيرب تنديروا لهم او زد ديال البروميي جروب ديال التروازيام جروب كاين اللي تندير لهم او زد كاين اللي تندير لهم او تي بحال هذه تنديروا لها او زد ولكن حنا خليناها في تو يعني انت لما كنتي تعرف تقدر تقول كيسكو تو بوا كيسكو تو مانج كيسكو تو ام كيسكو تو بريفير كيسكو تو في كيسكو تو فو الوغ بزاف ديال لي فراز اللي نقدروا نقولوهم بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل انا عارف انا غير كيستيون منه قدرت نخرج حتى ل 10 ديال الجمل حتى ل 15 حتى ل 20 جمله نقدر نخرجها من سؤال واحد شوفوا سؤال واحد كيسكو فو qu'est-ce que vous voulez qu'est-ce que vous faites qu'est-ce que vous aimez qu'est-ce que vous préférez qu'est-ce que vous mangez qu'est-ce que vous regardez اكسيتيرا كاينين بزاف ديال لي كيستيون تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا البرانسيپ ديال هاد لا فيديو هذا الوغ الاولى تنقولوا عندي اون فراز تنبدل شنو تنبدل فيها غير اللي بالاسود بكل بساطه غادي نجيو لا دوزيام فراز قال له فوزيت فاتيغي فوزيت فاتيغي هل انت متعب فوزيت فاتيغي هل انت متعب نقدر نقول له هل انت فاش نبغي نقول هل انت نقدر نقول له هل انت متزوج الوغ غادي نقول له فوزيت ماريي vous êtes marié نقدر نقول له هل انت متزوج vous êtes marié vous êtes marié شنو نقدر نقول له نقدر نقول له هل انت مثلا نقدر نقول له هل انت شنو هي هل انت زعما عازب vous êtes célibataire vous êtes célibataire فهمتوا الوغ vous êtes fatigué vous êtes marié vous êtes célibataire نقدر نقول فاتيغي كاينين بزاف اللي نقدروا نقولوهم تو سامبلومون ابارتي من هاد لا فراز هادي فوزات بخي فهمتوا ولا فهمتوش كاينين بزاف اللي تقدروا تقولوهم شنو تزيد غير هاد الكلمه اللي بالكحل وهذه تتخليها هل انت عقل عليها هل انت وتزيد حداها شنو بغيتي تقول اكزاكتومون ابري غادي ندوزو لا تخوازيام فراز اللي هي كومون ايتي تا جورني كومون ايتي كيف كانت مثلا كيف كان يومك كيف كان يومك مثلا نقدر نقول كومون ايتي مثلا طون انيفرسير كيف كان عيد ميلادك طون انيفرسير كومون ايتي طون انيفرسير فوالا كومون ايتي تا جورني كيف كان يومك كومون ايتي طون انيفرسير كيف كان عيد ميلادك مثلا comment était ton test تيست هو اختبار كيف كان اختبارك يعني كاينين بزاف ديال لي فراز نقدروا نقولوا طافيت حفلوك اكسيتيرا بلا ما نبقاو نطولوا حيت ما عنديش فين نزيد نكتب الى اخره فهمتوا ولا ما فهمتوش الوغ نعاودو نقراو تابعوا معايا اهم حاجه هي تفهم كيفاش درت لهذا الشيء اهم حاجه من هذا الشيء كله هي تفهمني كيفاش درت لهاد الجمل هادو تفهم كيفاش درت لهم خديت لا فراز هذيك اللي بالاسود هو اللي تنبدلو اللي بالازرق تنخليه نفسه تنقول باغ اكزومبل كيسكو فو فولي كيسكو فو فيت كيسكو فو زيمي الى اخره ابري دوزنا لا دوزيام فراز كيسكو هي ماذا تفعل ماذا تريد ماذا تحب ماذا تفضل ماذا تشرب إلى آخره فوزيت فاتيغي هل أنت تعبان هل أنت متزوج هل أنت مرتاح هل أنت عازب هل أنت مستعد هل أنت على ما يرام كاينين بزاف ديال لي فراز فهمتوا غادي ندوزو لا تخوازيام فراز كومون ايتي كيف كان ولا كيف كان يومك كيف كان عيد ميلادك كيف كانت حفلتك كيف كان امتحانك كيف كان نهارك كيف كانت امسيتك كيف كان يعني كاين بزاف ديال لي فراز اللي نقدروا نقولوهم ما تبغيش نطولكم لي فيديو باش تكونسونطراو وتركزوا معايا اما كاينين دوطخ اكسبريسيون اي دوطخ فراز اللي تنديروهم غادي نوريكم دابا ان شاء الله كيفاش نجاوبوا عليهم تو سامبلومون ما كاينش شي حاجه اللي هي صعيبه ركز معايا الله يكسر مثلا فاش يتسول لك شي سؤال من هادو اي سؤال كيف ما بغى يكون تيتسولك اول حاجه تتبدا بها هي السوجي تتهضر على راسك حتى يسولك انت تقول له جو ركز معايا الوغ الريبونس ديال هاد لي فراز هادو كيف ما بغاو يكونوا اي فراز تقول باغ اكزومبل جو مثلا قال لك qu'est-ce que vous voulez تقول له je veux تشد هذاك لو فيرب قال لك qu'est-ce que vous faites تقول له je fais قال لك qu'est-ce que vous préférez تقول له je préfère وتزيد حدا شنو بغيتي
qu'est-ce que je veux partir مثلا je fais le ménage je préfère مثلا la musique etc على حساب. هنا عاوتاني vous êtes مثلا تقول له je suis marié ولا je suis célibataire ولا je suis fatigué الى اخره. قال لك عاوتاني comment était ta journée تتقول له عاوتاني حتى هي تتهضر على راسك، فهمتوا ولا فهمتوا واش تتهضر على راسك نتايا. ولا تتقول له سيتي، تتقول هنايا تقدر تقول سيتي مانيفيك، سيتي ميرفيو، سيتي انوبليابل، سيتي تتقول له سيتي كانت، هو سولك كيف كانت تقدر تقول له كانت. يعني لي ريبونس ساهلين. في الاولى تقدر تقول جو وتزيد حداها لو فيرب اللي سولك عليه، في الثانيه تقدر تقول جو سوي وتزيد حداها الكلمه اللي سولك عليها، في الاخر كومون ايتي تجاوب سيتي كانت ولا سي. اللي بغيتي تقول سيتي ولا سي هذه صحيحه. فهمتوا ولا فهمتوش؟ ولكن سي ميو تقول سيتي كانت حتى نصرفوها في لامبارفي. الوغ هذا هو الدرس ديال اليوم، تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه. درس مهم بزاف بزاف بزاف. انا متاكد ما غاديش تلقاه في شي قناه اخرى، حيت هادو افكار كل واحد والافكار ديالو. فهمتوا ولا فهمتوش؟ يعني هذه افكار راه اليوم ما تنظنش ان واحد الاخرين غادي يطلع عليهم، كذلك هما اللي داروا شي افكار انا ما تنظنش انني غادي يطلع علي افكارهم. الوغ كل واحد كيفاش تيفكر، المهم هو كل واحد يدير هذاك الشيء اللي تيفكر فيه وغير ما ينقلش. فهمتوا كيف مؤخرا وليت تلقى بزاف ديال الفيديو ديالي تياخذوهم تيعاودوهم بالصوت ديالهم والصوره ديالهم وتيتشافوا اكثر من ديالي. هذا هو المشكل اللي تيقلقني انا ديرنييرمون، هذا هو الاشكاليه اللي كاينه. ولكن سي با كراف، اون توكا تتقول في سبيل العلم ليس هناك مشكل. تنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش بارطاجيو ولا بغيتو نزيدكم الاجزاء باذن الله. كان معكم من زنيتي الامل، نلقى بكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.